هزيتينا قدام المنطقة، يقولون هاي شنو هاي بنتك هيك تلبس وتطلع، ما تستحي؟ ماكو هيك، هاي من يلبسك هيك؟ بس فهميني. بيبي تلبسك هيك؟ ها. لا ماكو عاو، لا تخافين انا يمك. هسه بس سؤال، تعرفين تصلين؟ تعي يلا شوفيهم شلون تصلين. لا صلي صلاة كاملة، علميهم حتى يشوفون بنتي مؤدبة ترفع راسي. يلا حبيبي حتى اخذك الملاعب وياي. لا انت ما يصير ترفعين التربة اليش مرفوع، انت تنزلي لها. اي يلا. يلا كاف تع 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 تع.